السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله معانا جهاز سوني M2 فيه مشكلة شحن. بعد تركيب سوكت الشحن الجهاز بيدي لا يشحن. طبعا العطل دوت بيقابل الفنيين كتير جدا. تمام. المفروض زي ما انتم شايفين كده ان الشاحن يطلع وينزل، لكن الشاحن ما بيتحركش. فصلنا البطارية وهنجرب تاني من غير البطارية. الجهاز بيظهر علامة البطارية، معنى كده ان موجب ال5 فولت بتوع الشحن واصلين. كده معظم الناس هتقول ان سوكت الشحن تمام. طيب نقيسه برضو علشان نتأكده اذا كان سوكت الشحن مظبوط ولا لا. طبعا بنظبط الفولت الافو على 20 فولت، ونبدأ نحط الطرف الاسود على الارضي والطرف الموجب على البنة اللي هنحتاج نقيسها. جهاز الام 2 البنات بتاعة الكونكتور البطارية بتبقى جنب كونكتور البطارية على طول. التيست بوينت بتاعته يبقى ادي اول تيست بوينت ديت بتاعة موجب ال5 فولت اللي هو فولت تشارج، واللي فوقيها على طول. تمام. الفولت ال5 فولت موجودين. تمام. موجب البطارية عليه 0، وال4 فولت طالعين من اي سي الشحن. معنى كده ان اي سي الشحن سليم، مفهوش مشكلة. تمام. ادي ديت الطرف ده موجب ال5 فولت بتوع اللي جايين من الشاحن، ودوت موجب البطارية، ودوت الفولت اللي خارج من اي سي الشحن. هنفك الجهاز، نشيك عليه ونعرفهم السبب من ايه. ال- العطل دوت يا شباب بيبقى نتيجة اهمال لحام اطراف الداتا بتاعة السوكت. يعني الفني بيلحم الموجب والسالب بس بتوع الشاحن، وما بيلحمش بقية الأطراف، أو إن الأطراف ما بتكونش ملحومة كويس. طبعا السوكت بتاع الام 2 بيبقى رخم شوية. كتير من الفنيين بتقابلهم مشكلة. يعني احنا لو ركزنا دلوقتي هنبص في السوكتين، هنلاقي طرف الاي دي وطرف الداتا اللي جنب الاي دي مش ملحوم كويس. تمام. هنراجع عليه الحام وهنشوفهم الجهاز هيشحن كويس بعد كده ولا لا. يعني احيانا بتبقى الاعطال من حاجات بسيطة، بس احنا اللي بنكلكعها على نفسنا. طبعا في ناس بقى بيقول لك حط دايود للشحن ويعمل بريدج ويعملوا حاجات عجيبة كده. تمام. لكن الموضوع زي ما قلت لك ان الاطراف بتاعة السوكت بتاع الشاحن مش ملحومة كويس. وعلى فكرة السوكت ده سوكت جديد. تمام. وانا اتعمدت ان انا ملحمش غير الموجب والارضي بس، علشان كان في احد الزملاء كان بيسأل على العيب دوت. وطبعا الناس يعني قالوا له على حاجات وحلول تخليه يلبس التليفون. تمام. انا دلوقتي بلحم حتة قصديرة كده فوق السوكت علشان اجمد السوكت. تمام. ده من عند المفارق بتاعة السوكت. فانا بقوم لاحم حته القصديره ديت. فكده لما يتحط سوكت الشحن او الشاحن في سوكت الشحن
ما السوكت يعيش فترة كبيرة، يعني ما يبص بسرعة. دي يعني حاجات تريكات خفيفة كده، المفروض ان انت تعملها، يعني ايه، من باب اذا عمل احدكم عملا فليتقنه. خلاص هنقفل الجهاز. تمام، ونجرب ونشوفهم ايه الدنيا. ركبنا السوكت بتاع الشاحن، اللمبة الحمراء نورت اهيت فوق، والجهاز بيشحن. تمام يا رجالة. يبقى ما اروحش بقى ايه العب في اي سي الشحن، ما اروحش العب في اي حاجة، هو سوكت الشحن اللي فيه المشكلة. شيله والحمه كويس، هيشتغل معاك زي الفل.